فباستتباب الأمن تقام شعائر الدين، وينتشر العلم والتعليم، وتجتمع الكلمة، ويحكم بالعدل، وتحفظ الحقوق، وتغدق الأرزاق، وتتم المصالح، ويتبادل الناس المنافع، وتقام الحدود، ويكف المفسد، ويكبت العدو، ويأمن الناس على دمائهم وأموالهم وأعراضهم. وإذا اختل الأمن تبدلت الأحوال، ولم يهنأ أحد براحة بال، فيفشو الجهل، ويشيع الظلم، وتضيع الحقوق، وتختل المعايش، وتنتهك الأعراض، وتسفك الدماء، وتهجر الأوطان. قال تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولجليل مكانة الأمن أكرم الله به أولياءه في جنته وفي دار كرامته، فقال تعالى: ادخلوها بسلام آمنين.